الأحرف الأبجدية: ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، ذال، راء، زاي، سين، سين، صاد، ضاد، طاء، طاء، عين، ظاء، ظاء، عين، غين، فاء، فاء، لام، قاف، قاف، كاف، كاف، لام، ميم، ميم، نون، هاء، واو، ياء. شو هن الأحرف اللي بتعرفيها اللي تعلمناها؟ ألف، باء، و شو هالحرف؟ را، بعرف را، ونون، و وهذا شو؟ كمان دال. برافو. بعد في شي؟ وهيدا؟ وهيدا بعرف ولا تاء.